السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده انا هستعرض معاكم سيت اب القناه، وهوريكم كمان شكل السيت اب وكمان مواصفاته من اول الماوس لحد اخر قطعه في البي سي. فقبل ما نبدا ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه عشان نوصل ل 20000 مشترك في اقرب وقت. يلا بينا نخش على الفيديو على طول. تعالوا بقى كده يا جدعان نشوف مواصفات البي سي اللي انا جايبه وبشتغل عليه وبمنتج عليه كمان، وبيطلع لكم الجوده اللي هي بتظهر في الريلز او حتى الفيديوهات الطويله دي. وملحوظه كده يا جدعان، كل الفيديوهات اللي بتطلع لكم دي انا اللي بمنتجها بنفسي من اول A to Z، يعني عشان ما حدش بس يفتكر ان انا جايب اديتور ولا حاجه. واول حاجه بقى وهي البورد، وطبعا البورده اللي جبتها هي البي 450 ام كي. طبعا البورده دي بتيجي بمدخلين الرامات، بتشيل لحد 64 جيجا رام، تقدر كمان تركب عليها معالجات من رايزن لحد فئه ال 5000. والبورده دي كمان فيها مدخل ام دوت 2، وطبعا غير انك تقدر تركب عليها هارد اس اس دي ساتا عادي. والبورده دي الصراحه لقيتها هي انسب بورده ممكن تكفيني وتكفي احتياجاتي، بالذات بقى في المونتاج او حتى في صناعه المحتوى. وكمان يعني لو عاوز تلعب كام لعبه كده هيبقى يعني برده البورده دي ايه هتبقى ممتازه، وفيها كمان قابليه تطوير حلوه جدا للمعالج وكارت الشاشه. ودي كده بالنسبه للبورده. تعالوا بقى نشوف تاني قطعه، وتاني قطعه بقى معانا وهي المعالج. طبعا انا بختار المعالج، حبيت ان اكون جايب معالج يكون يكفيني في كل حاجه، اذا كان في المونتاج او في الالعاب او الاستريمنج اللي في المستقبل يعني ان شاء الله، وكمان يكون سعره ايه في الخفيف كده. وطبعا لقيت انسب معالج هو الرايزن 5 5500، بس طبعا دي مش علبته الاصليه يعني، ده اللي انا جايبه تري. بس المعالج ده بيجي ب6 انواع و12 مسار، وصراحه اداؤه قوي جدا في المونتاج ومكفيني، ومش هحتاج الصراحه حاجه اعلى من كده غير بقى في المستقبل لما اطور جامد بقى يعني. وده كده بقى بالنسبه للمعالج. تعالى بقى نشوف ثالث قطعه، وثالث قطعه بقى هي الرامات. اما الرامات بقى فانا جبت لجهازي رامتين 8 جيجا من باترويت، وهي الباترويت فايبر. طبعا الرامات دي دي ار 4، وطبعا انا ماشي حالي دلوقتي بال 16 جيجا رام، بس في المستقبل ان شاء الله هطول ل 24 جيجا او 32 جيجا عشان المونتاج. بس الرامات دي عامه كويسه جدا، وطبعا الرامات دي مش ار جي بي. وده كده بالنسبه للرامات. تعال بقى نشوف رابع قطعه، ونيجي بقى للتخزين. التخزين انا جايب نوعين تخزين في الجهاز عندي. اول نوع وهو الاس اس دي ام دوت 2 من ليكسر. الاس اس دي حجمها 500 جيجا، والاس اس دي جايبها عشان اسطب عليها الويندوز ونزل عليها البرامج التقيله زي برامج ادوبي. وكمان جايب اتش دي دي 1 تيرا، ده بقى للالعاب والاستوكات والحاجات دي. وده كده بالنسبه للتخزين. نيجي بقى لسادس واهم قطعه وهي كارت الشاشه. وكارت الشاشه بقى اللي انا جبته لتجميعتي هو الار تي اكس 3050 نسخه ال 6 جيجا، والكارت ده طبعا نسخه بي ان واي. طبعا الكارت ده ماشي احتياجاتي تماما ومشيني بزياده كمان، وسكان بقى في المونتاج او التسجيل عامه يعني. بس هو الصراحه يعني جبار، وحتى في الالعاب لما بعوز العب تقيله الصراحه يعني دايس معايا ما شاء الله. فانا مش محتاجها امكانيات اعلى من دي. ممكن في المستقبل بقى اجيب مثلا النسخه 8 جيجا، بس ده يعني في المستقبل لسه مش دلوقتي. انا الكارت ده مكفيني وبزياده كمان. واخر قطعه في التجميع بتاعتي وهي الكيس. طبعا انا اخترت الكيس الانتك ان اكس 360 اي. الكيس دي حرفيا ممتازه في التهويه، لانها بتيجي بثلاث مراوح من قدام ار جي بي ومروحه من ورا ار جي بي، والواجهه الاماميه بتاعتها مش يعني مخرمه، فدي هتساعدك على التهويه احسن. والكيس من جوه واسعه الى حد ما يعني كويسه، يعني ان تخليني اطور الكارت زي ما انا عايز، مش قابل مشكله في الكلام ده. والباور كمان اللي بيجي معاها ممتاز جدا، و450 واط كافي وبالزياده للتجميع بتاعتي دي، وهيخليني كمان اطور الكارت او اي قطعه انا عايزها من غير ما اوجع دماغي. ودي كده بالنسبه لكل مواصفات وامكانيات الكمبيوتر بتاعي. تعال بقى نشوف الاكسسوارات اللي انا جايبها عشان ادلع على نفسي بقى وكده. نبدا باول حاجه وهو الكيبورد. الكيبورد اللي انا جايبه هو الاولا اف 2088. الكيبورد ده يا جماعه الصراحه ممتاز جدا، وهو ميكانيكال يعني ميكانيكال بجد، وار جي بي كمان، وبتقدر تغير الار جي بي بتاعه من الزرار كده، بيبقى جنب اللي بيعلي الفوليوم وكده. فالكيبورد ده الصراحه ممتاز جدا وعاجبني كمان في الجيمنج وكده. في طبعا البتاعه دي بتيجي معاه، دي بتلزق مغناطيس كده عشان تثبت دراعك في الكيبورد ويبقى مريح يعني. والسويتشات اللي بتيجي في الكيبورد هي ريد سويتش. فده الكيبورد اللي في التجميع بتاعتي، هو الصراحه ممتاز جدا، وانصح اي حد لسه بادي يشتري الكيبورد ده. وده طبعا مش اعلان، انا بنقل لكم تجربتي بس يا ريت يعني لو اولى حابه تدعمني، انا مش هقول لا يعني اكيد مش هقول لا. تاني حاجه بقى جايبها وهي الهيدفونز. طبعا لو انت شايف كده قدامك دي الهيدفون اللي بدات بيها في اول حاجه في حياتي. دي حرفيا اول هيدفون انا جبتها في حياتي. طبعا يعني مش عايز اوصف لك صوتها يعني، لانه يعني هو كان ساعتها بالنسبه لي هو حاجه خارقه، بس دلوقتي يعني ما انصحش حد ان هو يجيبها يعني. بس الحمد لله بقى دلوقتي طورنا واشترينا السماعه دي من اولى، وهي الاس 608. طبعا السماعه دي مهما وصفت لك بيها من هنا لبكره هي سماعه ممتازه جدا في الفئه الاقتصاديه، بالذات لو هتسمع بيها حاجه يعني محتاجه دقه في صوته كده وسكان في المونتاج او كده. السماعه دي ممتازه جدا، والبيس بتاعها كمان هادي كده ومش اللي هو القوي قوي ده. فالسماعه دي ممتازه جدا، وطبعا ده مش اعلان برضو تمام، دي تجربتي الشخصيه. ودي كده السماعه اللي انا اشتريتها مع الكيبورد. ده حاجه بقى جبتها وهو الماوس. والماوس اللي انا جبته بقى هو الاوديو. صراحه الشركه دي انا ما سمعتش عنها قبل كده، بس الصراحه انا عجبني الماوس لما جربته، وده برضو مش اعلان، دي تجربه شخصيه. والماوس بيجي ار جي بي بس ما بتقدرش تتحكم فيه، يعني هو بيغير الالوان بنفسه. والماوس ده بيدعم من 1200 دي بي اي ل 3600 دي بي اي، وطبعا بيجي بمدخل يو اس بي.
والصراحه الماوس ده كويس برده في الفئه الاقتصاديه، فانصحك تبدا بيه لو انت في الاول. رابع بقى حاجه وهي الماوس باد. وقلت بقى عشان اروق على السيت اب بتاعي وكده ما اجيبش اي ماوس باد عاديه، لا اجيب الماوس باد الار جي بي، وفعلا جبتها وهي الجي ام اس دبليو تي 5. وزي ما انت شايف انك بتقدر تتحكم بالار جي بي عن طريق الزرار اللي موجود هنا ده، بتغير لونه لاكتر من 14 مود. وزي ما انت شايف برده في كذا حجم للماوس باد دي. طبعا بقى انت بتحدد المقاس اللي انت عايزه على حسب مقاس مكتبك. بس عيب الماوس باد دي انها بعد فتره الار جي بي اللي حواليها ده بيبدا يبوظ، فبقى لازم انك تهتم بيها جدا. وبس كده، دي كل الحاجات اللي انا جبتها للتجميعه بتاعتي. فاضل بقى حاجه واحده بس، دي اللي انا مش هركبها دلوقتي، دي للمستقبل ان شاء الله، وهو ستاند المايك. طبعا الستاند المايك ده هو ما اتفتحش حرفيا، هو متبادل عشان متطرب بس، فهو حرفيا ما اتفتحش من ساعه لما اتجاب. طبعا انا مستني بس المايك يجي، يعني لسه في المستقبل ان شاء الله هجيب مايك، فده هو الستاند بتاعه، فانا سايبه بس يعني سايبه دلوقتي يعني على ما المايك يجي. تمام، فده بس القطعه او الحاجه الوحيده اللي انا لسه ما ركبتهاش لحد دلوقتي. وبس كده، وكده انا اكون وريتكم كل حاجه تخص التجميعه بتاعتي، لانها طلبت مني كتير في الكومنتات. فياريت بقى تفكروا الفيديو ده لاكبر عدد من اللايكات، عشان فعلا دعمك بيبسطني وبيخليني اكمل وانزل كل الفيديوهات حتى وانا تعبان. ونصيحه بقى كده مني ليك، اشتغل يا صاحبي على نفسك واعمل فلوس، وصدقني هتوصل وتجيب كل الحاجات اللي انا جبتها دي. لان انا اصلا كنت بادئ بجهاز، كنت بادئ بلابتوب استيراد كان ب 7000 جنيه، وكان يعني الحمد لله يعني، بس هو اللي وصلني ل 2000 مشترك. بس الحمد لله طبعا طورت البي سي ده بعد ما القناه نجحت والمشتركين زادوا وكده. فيعني اشتغل واتعب على نفسك، وصدقني هتوصل، ومالكش دعوه بكلام الناس والكلام العبيط ده. انت اوصل لفوقك من الناس بس وسيبها على الله، ويعني هتوصل ان شاء الله، ما تخافش يعني. بس كده، دي كده كل حاجه في فيديو النهارده. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان نوصل ل 20000 اخ واخت على القناه في اقرب وقت. بس كده، اشوفك في فيديو جديد، يلا سلام.